البيان الإماراتية أصدرت مقال أول أمس وقالت فيها أن التنافس على أشده بين الباجي قايد سبسي ومنصف المرزوقي والهاشمي الحامدي، وقالت أن الدور الثاني سيكون بين الباجي قايد سبسي والمرزوقي أو الباجي قايد سبسي والهاشمي الحامدي. أنا عندي تأييد كبير في القروان، في سيدي بوزيد، في قفصة، 3 ولايات فقط يقدروا يوصلوني للدور الثاني. أنا عارف اللي الطبقة السياسية هنا هي عندها حسبة، وأنا ديما من لندن عندي شوية حسبة أوسع لأني ننظر للأمور من لندن. 3 ولايات فقط يوصلوا محمد الهاشمي الحامدي للدور الثاني، فضلا عن الولايات اللي جبتها. أنا جبت كل ولايات تونس باقي إلا الزغوان ولقيت فيها تأييد كبير. فأنا نحب نقول لك ونقول لكل من يسمعني من التوانسة أنني على وشك إحداث المفاجأة التي سوف تهز أركان الطبقة السياسية، لأنني أنافس بقوة للتقدم إن شاء الله إلى الدور الثاني، مدعوم بتأييد شعبي لبرنامج واقعي يدعو للعدالة الاجتماعية. ب3 ولايات ب 500 600 ألف صوت مع تنوع المترشحين تقدر توصل للدور كل الولايات هذول مش معناها انت تقول باش يصوتوا؟ انا حبيت اعطيك مثال باش نسهل لك، انه فما بالك اذا تحسب انت قابس وتطويل. لا سهله العمليه بالنسبه لي. والشمال الغربي كله وتونس وبنزرت اللي انا جبت فيهم اصوات في الانتخابات السابقه وخاصه اللي قبلها. انا انت سالتني عن توقعاتي، نقول لك انا اليوم وتقدر تحضر معي بعد غدوه في اختتام الحمله الانتخابيه في سيدي بوزيد، وتقدر ترجع معي للناس اللي شفتهم في قفصه. حزبك في كل الدوائر الانتخابيه في المجلس، في الانتخابات مجلس نواب الشعب، حزبك الكل في كل الدوائر في تونس والخارج ما تجاوزش 50,000 صوت معناها. لا جاب مقعدين، لانه كان في اشكال، كان برنامجك انت يستضيف الاخرين ولا يستضيف ممثلي تيار المحبه، وكنت انا في الخارج وبرشا من التوانسه قالوا لي نحبوك تروح عشان نعطوك ثقتنا. ولما رحت قابلتهم بما فيها اليوم في السواسي في المهديه، ولما رحت شفتهم في العرايس وفي المتلوي قالوا لي أما وقد عدت إلى البلاد فنحن جاهزون لنصرتك وتأييدك بأصواتنا. اسمح لي وبحول الله تعالى سترى ذلك. أنت كما يقول المصريون يا خبر بفلوس. طيب هيبقى ببلاش بعد 3 أيام على مسؤولية